بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم كما طلبوا بعض الإخوان اللي ما قدروش يسجلوا في الموقع التطوعي لبلجيكا أو ألمانيا أو ليطوانيا، فلهذا حبيت نعمل فيديو كيفية التسجيل، لأن الأكثرية وجدوا مشاكل في التسجيل في هذا الموقع للحصول على فيزا التطوع. شرحت أنا هذا الموضوع في فيديو سابق، والآن أريد يعني توضيح أو تسجيل مفصل كيفية التسجيل في هذا الموقع. كما تشاهدون الآن أنا على الموقع التطوعي. الآن أقوم أولا التسجيل في هذا الموقع، معناها أضغط على join لكي أسجل، register. هكذا تأتيني يجب أن أكتب الإيميل أدريس بتاعي. مباشرة نكتب ثم بعد كتابة الإيميل نضغط على next. عفوا، create account. أنا دخلت مباشرة. first name, last name, كما قلت الإيميل، confirm email، يجب كتابتها. ثم language English. enter the code. ننزل للكود ونكتب. مرات واحد يغلط في الكود هذا اللي الموجود أسفل، يعطوك كود واحد آخر. أنا كما نشوف الكود هنايا this is FLFGS. مرات في المينوسكول والماجيسكول يا ان بروبليم، مشكل. مالا نضغطو على F، ça c'est L majuscule، F scroll G majuscule et le S. هنا by checking this box هنايا باللي موافق على الشروط. create account.
Thank you for registering. You will receive an email allow you to complete the registration process. يعني دوك يرسلوا لي ايميل على الايميل بتاعي اللي عطيته. هي تأخذ بعض الوقت، ولن أعود بعد قليل ما يأتيني الإيميل. بسم الله الرحمن الرحيم. عدنا إليكم الآن بعد يعني دقيقتين. أتاني الباسورد كما تشاهدوا، ها هو يور باسورد. أضغط على الإيميل اللي جاني. كما تشاهدوا هنايا هاو الإيميل تاعي. To create your password follow the link below. لازم ندير ان باسورد. هنا نروح ذو لينك، this link، نضغط عليه وننتظر لما تفتح لي لو سيت. أنا شوية عندي الإنترنت لأنني بعيد على الروتة تقريبا 200 متر. ننتظر حتى هنشاهد. هنا لازم نعمل باسورد، نيو باسورد، وهذا الباسورد يكون فيه لو ماجيسكول، ويكون فيه دي لتر، ويكون فيه دي شيفر، ويكون فيه حتى دي سين كما يقولوا لو سيمبول تاع كما يسموهم الراوت تاست تاع لو سيمبول تاع لو دولار، لو بوان اكسيتيرا. هنايا ندير لو باسورد تاعي، يعني نختارو مثلا نختار دي افيك نبدا بالماجيسكول. لا بروميير لتر نديرها ماجيسكول، و كما قلت ندير دي لتر ودي شيفر اي دي سين سبيسيو. كما قلت ندير لو سين تاع لو دولار ولا هذوك لي دو تري، مش عارف كيف يسموه، حنا نسموه بالراوت تاستا. المهم دير ان سين من لي سين الموجودين على ولا لو بورسونتاج ولا لو اي هذيك، يعني كيما هذو لازم ان سين من هذو. وفي بار اكزومبل كيما هذو لي سين، لو بورسونتاج، لو دولار، هذو لي سين. نوريكم مثلا هذا لو سين. اوكي، خلا نديرو دوكا نبدا بلو اون لتر بماجيسكول. ان سين من هذو ندير مثلا تشوف لو سين كيما هذا بار اكزومبل. Voilà, confirm your password, le même. Et en bas, on va appuyer Submit. Your EU login password was successfully changed. هنايا click proceed below to continue to European Youth Portal. appuyez معنا هنايا proceed.
ننتظر. You are logged in. هنايا join the corp. ابري هذا هو المشكل اللي وجدوا بعض الإخوة باش يسجلوا بالإيميل. ابري جو في اونريجستري، يعني ندخل، جو في لا دات دو نيسونس، لو كونتري تاعي، و جو كونتينيي مثلا. ف après vous continuez et vous remplir les informations normales. هي كيجيك ان ايميل pour faire un pour faire un le mot de passe. كما قلت غير يجيني الايميل ندخل عليه، ومن بعد pour changer le password لازم نشونجيه، نهبط the link. في هذاك اللينك the link كي ندخل ليه نشونجي الباسبور كيما شونجينا، ومن بعد ندير ان نوفو باسبور، ان نوفو مود باس، وكي ندخل من بعد اوريجيستري لي زانفورماسيون تاوعي كيما هنا ونكمل. هذا هو يعني اللي طلبوا بعض الاخوه اللي كان عندهم مشكل باش يسجلوا في هذا الموقع. درت ان فيديو كيما يقولوا، وان شاء الله يكونوا كاع فهموا الخوا كيفاه يسجلوا وكيفاه يشونجوا لو مود باس كيما يقولوا. هذا هو، والسلام عليكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. عدنا إليكم الآن بعد يعني دقيقتين أتاني الباسورد كما تشاهدوا. ها هو يور باسورد. أضغط على الإيميل اللي جاني. كما تشاهدوا هنايا هاو الإيميل تاعي. To create your password follow the link below. لازم ندير ان باسورد. هنا نروح the link this link نضغط عليه وننتظر لما تفتح لي لو سيت. أنا شوية عندي الإنترنت لأنني بعيد على الروتة تقريبا 200 متر. ننتظر حتى هنشاهد. هنا لازم نعمل باسورد نيو باسورد، وهذا الباسورد يكون فيه لو ماجيسكول ويكون فيه دي لتر ويكون فيه دي شيفر ويكون فيه حتى دي سين كما يقولوا لو سيمبول تاع كما يسموهم الراوت تاستا لو سيمبول تاع لو دولار لو بوان اكسيتيرا. هنايا ندير لو باسورد تاعي يعني نختارو مثلا نختار دي افيك نبدا بالماجيسكول لا بروميير لتر نديرها ماجيسكول و كما قلت ندير دي لتر و دي شيفر اي دي سين سبيسيو كما قلت ندير لو سين تاع لو دولار ولا هذوك لي دو تري مش عارف يسموه حنا نسموه بالراوت تاستا. المهم دير ان سيني من لي سيني الموجودين على ولا لو بورسونتاج ولا لو اي هذيك يعني كيما هذو لازم ان سين من هذو. وغي باغ اكزومبل كيما هذو لي سين لو بورسونتاج لو دولار هذو لي سين. نوريلكم مثلا هذا لو سين اوكي. موا خلا نديرو دوكا نبدا بلو اون لتر بماجيسكول ان سين من هذو ندير مثلا كيما تشوف لو سين كيما هذا بار اكزومبل. Voilà. Confirm your password. Le même. Et en bas, on va appuyer Submit. Your EU login password was successfully changed. هنايا click proceed below to continue to European Youth Portal. Appuyez هنايا proceed. ننتظر. You are logged in. هنايا join the corp.
ابري هذا هو المشكل اللي وجدوا بعض الإخوة باش يسجلوا بالإيميل. ابري جو في اونريجيستري، يعني ندخل، جو في لا دات دو نيسونس، لو كونتري تاعي، و جو كونتينيي مثلا. Après, vous continuez et vous remplir les informations normales. هي كي يجيك ان ايميل pour faire pour faire le mot de passe. كما قلت غير يجيني الايميل ندخل عليه ومن بعد pour changer le password لازم نشونجيه، نهبط the link في هذاك اللينك the link كي ندخل ليه نشونجي الباسبور كيما شونجينا، ومن بعد ندير ان نوفو باسبور ان نوفو مود باس، وكي ندخل من بعد اونريجيستري لي زانفورماسيون تاوعي كيما هنا ونكمل. هذا هو يعني اللي طلبوا بعض الاخوة اللي كان عندهم مشكل باش يسجلوا في هذا الموقع. درت ان فيديو كيما يقولوا، وان شاء الله يكونوا قاع فهموا الخوا كيفاه يسجلوا وكيفاه يشونجوا لو مود باس كيما يقولوا. هذا هو، والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. عدنا إليكم الآن بعد يعني دقيقتين. أتاني الباسورد كما تشاهدوا، ها هو يور باسورد. أضغط على الإيميل اللي جاني كما تشاهدوا هنايا. هاو الإيميل تاعي. to create your password follow the link below. لازم ندير ان باسورد. هنا نروح ذو لينك، this link، نضغط عليه وننتظر لما تفتح لي لو سيت. انا شوية عندي الانترنت لاني بعيد على الروتة تقريبا 200 متر. ننتظر حتى نشاهد. هنا لازم نعمل باسورد، نيو باسورد، وهذا الباسورد يكون فيه لو ماجيسكول، ويكون فيه دي لتر، ويكون فيه دي شيفر، ويكون فيه حتى دي سين كما نقولوا لو سيمبول تاع كما يسموهم الراوت تاست، لو سيمبول تاع لو دولار، لو بوان اكسيتيرا. هنايا ندير لو باسورد تاعي، يعني نختارو مثلا نختار دي افيك نبدا بالماجيسكول، لا بروميير لتر نديرها ماجيسكول، و كما قلت ندير دي لتر و دي شيفر اي دي سين سبيسيو كما قلت. ندير لو سين تاع لو دولار ولا هذوك لي دو تري، مش عارف كيف يسموه حنا، نسموه بالراوت تاستا. المهم دير ان سيني من لي سيني الموجودين على ولا لو بورسونتاج ولا لو اي هذيك، يعني كيما هذو لازم ان سين من هذو. وغي باغ اكزومبل كيما هذو لي سين، لو بورسونتاج، لو دولار، هذو لي سين. نوريلكم مثلا هذا لو سين، اوكي. موا خلا نديرو دوكا نبدا بلو اون لتر بماجيسكول، ان سين من هذو. ندير مثلا تشوف لو سين كيما هذا بار اكزومبل،
Voilà. Confirm your password. Le même. Et en bas, on va appuyer Submit. Your EU login password was successfully changed. هنايا click proceed below to continue to European Youth Portal. appuyez هنايا proceed. ننتظر. You are logged in. هنايا join the corp. ابري هذا هو المشكل اللي وجدوا بعض الاخوه باش يسجلوا بالايميل. ابري جو في اونريجستري يعني ندخل جو في لا دات دو نيسونس لو كونتري تاعي و جو كونتينيي مثلا. après vous continuez et vous remplir les informations normales. هي كيجيك ان ايميل pour faire le mot de passe كما قلت. غير يجيني الايميل ندخل عليه ومن بعد pour changer le password لازم نشونجيه. نهبط the link في هذاك اللينك the link كي ندخل ليه نشونجي الباسبور كيما شونجينا ومن بعد ندير ان نوفو باسبور ان نوفو مود باس وكي ندخل من بعد اونريجيستري لي زانفورماسيون تاعي كيما هنا ونكمل. هذا هو يعني اللي طلبوا بعض الاخوه اللي كان عندهم مشكل باش يسجلوا في هذا الموقع. درت ان فيديو كيما يقولوا وان شاء الله يكونوا كاع فهموا الخوا كيفاه يسجلوا وكيفاه يشونجوا لو مود باس كيما يقولوا. هذا هو والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. عدنا إليكم الآن بعد يعني دقيقتين. أتاني الباسورد كما تشاهدوا. ها هو يور باسورد. أضغط على الإيميل اللي جاني كما تشاهدوا. هنايا هاو الإيميل تاعي. to create your password follow the link below. لازم ندير ان باسورد. هنا نروح ذو لينك this link نضغط عليه وننتظر لما تفتح لي لو سيت. انا شويه عندي الانترنت لاني بعيد على الروتة تقريبا 200 متر. ننتظر حتى هنشاهد. هنا لازم نعمل باسورد نيو باسورد وهذا الباسورد يكون فيه لو ماجيسكول ويكون فيه دي لتر ويكون فيه دي شيفر ويكون فيه حتى دي سين كما نقولوا لو سيمبول تاع كما يسموهم الراوت تاست تاع لو سيمبول تاع لو دولار لو بوان اكسيتيرا. هنايا ندير لو باسورد تاعي يعني نختارو مثلا نختار دي افيك نبدا بالماجيسكول لا بروميير لتر نديرها ماجيسكول
وكما قلت ندير دي لتر و دي شيفر اي دي سين سبيسيو كما قلت ندير لو سين تاع لو دولار ولا هذوك لي دو تري مش عارف كيف يسموه حنا نسموه بالراوت تاستا. المهم دير ان سيني من لي سيني الموجودين على ولا لو بورسونتاج ولا لو اي هذيك يعني كيما هذو لازم ان سين من هذو. وغي بار اكزومبل كيما هذو لي سين لو بورسونتاج لو دولار هذو لي سين. نوريلكم مثلا هذا لو سين اوكي. موا خلا نديرو دوكا نبدا بلو اون لتر بماجوسكول ان سين من هذو ندير مثلا كي تشوف لو سين كيما هذا بار اكزومبل voilà. Confirm your password le même. Et en bas, on va appuyer Submit. Your EU login password was successfully changed. هنايا click proceed below to continue to European Youth Portal. appuyer هنايا proceed. ننتظر. You are logged in. هنايا join the corp. ابري هذا هو المشكل اللي وجدوا بعض الاخوه باش يسجلوا بالايميل. ابري جو في اونريجستري يعني ندخل جو في لا دات دو نيسونس لو كونتري تاعي و جو كونتينيي مثلا. après vous continuez et vous remplir les informations normales. هي كيجيك ان ايميل pour faire لو مو دو باس كما قلت. غير يجيني الايميل ندخل عليه ومن بعد pour changer le password لازم نشونجيه نهبط the link في هذاك اللينك the link كي ندخل ليه نشونجي الباسبور كيما شونجينا ومن بعد ندير ان نوفو باسبور ان نوفو مود باس وكي ندخل من بعد اوريجيستري لي زانفورماسيون تاعي كيما هنا ونكمل. هذا هو يعني اللي طلبوا بعض الاخوه اللي كان عندهم مشكل باش يسجلوا في هذا الموقع. درت ان فيديو كيما يقولوا وان شاء الله يكونوا كاع فهموا الخوا كيفاه يسجلوا وكيفاه يشونجوا لو مود باس كيما يقولوا. هذا هو والسلام عليكم.